الحمد كل الحمد ما عبد حمد لله دوما قل هو الله أحد. من أنزل الحق بهدي واضح له الغنى عمن أتى ومن جحد. ومن هدى النجدين عقلا ناضجا وقدر الإنسان خلقا في كبد. فسبحت بحمده كل الأمم وكل وجه قام لله سجد. ما ضاع من له وجد فقل لنا من ضيع الله فماذا قد وجد. الحمد لله الذي زين لسان العرب بكتابه الأعظم وجعل العلم بهذا اللسان وسيلة لمن أراد أن يفهم. فقال سبحانه: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وصلى الله وسلم وبارك على من أنزل القرآن بلسانه العربية بشارة وإنذارا، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الطاهرين وأتباعه السالكين طريقته لغة وبيانا وإعرابا. أما بعد، أصحاب المعالي والسعادة، جميع منسوبي الجامعة الأثرية، ضيوفنا الأعزاء كلا باسمه ولقبه، باسمي وباسمكم جميعا وباسم الجامعة الأثرية أتقدم بأسمى وأزكى آيات الشكر والتقدير والعرفان الجميل والترحيب الحار لضيوفنا الأعزاء، كل من الدكتور خالد عبد الرزاق الأزهري، الأستاذ المساعد في قسم السيرة بجامعة إسلام آباد الإسلامية العالمية، والدكتور عمر الأزهري رئيس قسم الشريعة بالجامعة الإسلامية إسلام آباد باكستان، والدكتور سهيل عبد الحي الأستاذ الزائر قسم الدعوة والثقافة الإسلامية بجامعة إسلام آباد الإسلامية. فيا عدة الإسلام وذخره وكنزه وفخره، ظله الوارف وغمامه الواكف، شامة الجبين وطول اليمين، حياكم الرحمن خير تحية. أرج العقيدة من شذاها يعبق وتكاد تنطق لو أطاع المنطق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تعاقبت على الأسماء حروف الإعراب وحركاته العربية. سلام الله يسري ما أقيمت، صلاة من عباد خاشعين، سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق يا سمينا. أدام الإله لكم عافية وصير دور العدا عافية، وهبكم منه الصلاح والهدى، نجاكم من الضلال والردى، وجعلكم منارات لأخلاق القرآن يرنو لها من كل جانب النون، إلى أن يفترق الفرقدان ويجتمع الضب والنون. وأهلا ثم أهلا ثم سهلا بكم أهل المفصل والمثاني، ولا شل الإله لكم يمينا ولا سر العدو بكم ثواني. أيها الأحبة، وقبل كل شيء نفتتح حفلنا بخير الكلام وأحسنه، وتطمئن قلوبنا بذكر الله، ونشنف أسماعنا بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الطالب ذاكر الله الطالب من الصف الثالث، فليتفضل مجزيا مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا
عربيا لعلكم تعقلون إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا نرحب ترحيبا حارا للشيخ الفاضل نور أحمد الدين على قدومه ومشاركته معنا في هذا الحفل الختامي المبارك. أيها الأخوة الكرام، اختتم قسم النشاط بالجامعة الأثرية فعاليات الندوة التي كانت بعنوان اللغة العربية أهميتها وكيفية الحفاظ عليها بعد استمرارها 3 أيام في مقر الجامعة الأثرية، ولقد تحدث فيها كل من الشيخ أبو عبد الله عمر بن عبد العزيز النورستاني حفظه الله مدير الجامعة الأثرية بموضوع دور الجامعة الأثرية في خدمة اللغة العربية، بينما تحدث الشيخ صفي الله النورستاني حفظه الله المدرس بالجامعة الأثرية عن أهمية اللغة العربية في فهم الدين وعلى كيفية الحفاظ عليها سلط الضوء الشيخ أبو يمين شرف الدين النورستاني حفظه الله المدرس بالجامعة الأثرية، وتحدث الشيخ أبو مرثد عبد الله مشهود عن أهميتها في فهم القرآن والسنة وأهمية الإعراب فيهما وتوقف المعاني المرادة منهما على الإعراب. ولقد تشرفت بإلقاء كلمة المتواضعة عن أهمية اللغة العربية في حياة المسلم، كما لا ننسى مشاركات طلاب الجامعة الأثرية القيمة ومداخلاتهم الصوتية الرائعة. واختتمت فعاليات الندوة بتوصيات نهائية جاءت زبدتها كالآتي: أولا، أهمية اللغة العربية وضرورتها في حياة المسلم بشكل عام وفي حياة العلماء منهم بشكل خاص، حيث لا يتم فهم الدين دون فهم اللغة العربية. ثانيا، أهميتها في فهم مصدري التشريع الإسلامي القرآن والسنة، فإنهما كما لا يخفى عليكم بالعربية الفصحى. ثالثا، فهم اللغة العربية مفتاح الثقافة الإسلامية. رابعا، الجهل بالعربية والإعراب جهل بنصوص الوحي. خامسا، يتحتم علينا كأفراد ومؤسسات دينية
وجامعات الحفاظ على اللغة العربية، ويكون بأمور وأساليب أهمها ما يلي: تضمين العربية في مناهجنا التعليمية والتحدث بها في القاعات الدراسية، إقامة الدورات والبرامج لتعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها، معرفة دور الجامعات ومسؤولياتها تجاه العربية. وهذا هو ملخص التوصيات النهائية للندوة بهذا الصدد. أيها الأخوة، لدينا الضيف الكريم الدكتور سهيل عبد الحي، الأستاذ الزائر بقسم الدعوة والثقافة الإسلامية بجامعة الإسلام آباد الإسلامية العالمية، فندعو فضيلته لإلقاء كلمته الرائعة، فليتفضل مجزيا مشكورا مسبقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بداية وقبل كل شيء، وانطلاقا من قوله صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس، يطيب لي أن أتقدم بالشكر الجزيل للقائمين على هذه الندوة المباركة المميزة بموضوعها ومضمونها عن اليوم العالمي للغة العربية، وفي مقدمتهم زميلي العزيزين الشيخ علي والدكتور عمير حفظهم الله، حيث وفرا لي هذه الفرصة الكريمة للوقوف أمام هذا الحفل الكريم المبارك والجلوس بين هؤلاء العلماء الذين يعدون من الهامات الكبيرة في مجال العلم والدعوة في العصر الحديث. كما أتقدم بالشكر الجزيل للجامعة الأثرية، هذا الصرح العلمي الشامخ، ممثلة بالوالد الشيخ عبد العزيز النورستاني أمده الله بالصحة والعافية وأطال الله عمره في الخير، الذي لم يدخر جهدا في نشر العقيدة السليمة الصافية البعيدة عن الخرافات والبدع والشوائب. كما أشكر مدير الجامعة الشيخ عمر حفظه الله تعالى، الذي أكمل مسيرة والده في الحفاظ على استمرارية هذا الصرح العلمي الشامخ بالتغلب على جميع المشكلات والمصاعب التي واجهته. كما أشكر جميع المعلمين والمدرسين الذين ساهموا بجهدهم وعلمهم في استمرار هذه الجامعة المباركة في العطاء وجعلها قبلة لطلاب العلم من باكستان وأفغانستان. وأخيرا أشكر جميع المشاركين في هذه الندوة المباركة من طلبة العلم وطالباته وضيوفه الكرام. أما في هذه الكلمة المختصرة فسأحاول بإذن الله تعالى الحديث عن خصائص ومميزات اللغة العربية، تاركا المجال للدكاترة الكرام يحدثوننا عن أهمية اللغة العربية وفضلها إن شاء الله تعالى. فعلى الرغم من تجاوز عدد اللغات العالم 7000 لغة، إلا إن اللغة العربية كانت وما زالت تتربع على عرش اللغات الأكثر رصانة وانتشارا في العالم، وقد تغنى بجمالها الكثير من الشعراء العرب المعاصرين وأشادوا بأهميتها، وعلى رأسهم أحمد شوقي وحافظ إبراهيم وغيرهم من الشعراء. فهي تحتل مكانة خاصة في قلوب جميع العرب، ما جعل اسمها يلمع في كل بقعة على هذه الأرض، على الرغم من التحديات الكثيرة التي تواجهها. ونظرا لأهمية هذه اللغة الجميلة، كان لا بد من تخصيص يوم في تقويم السنة لتخليدها ونشرها على نطاق واسع. فيرتبط 18 من ديسمبر باليوم العالمي للغة العربية، وذلك بقرار صادر عن الجمعية العامة للأمم المتحدة عام 1973 ميلادية، نص على إدخال اللغة العربية ضمن مجموعات اللغات الرسمية المعمول بها في الأمم المتحدة، ذلك على الرغم من أن النسبة الأكبر من الدول الأعضاء في مجلس الأمم المتحدة تتحدث بلغات أخرى غيرها،
بناء على ذلك القرار اعتمدت اليونسكو العام العالمي للغة العربية عام 2012 للاحتفال بهذه اللغة سنويا، وانطلاقا من رؤيتها المتمثلة في تعزيز تعدد اللغات وتنوع الثقافات تحت مظلة الأمم المتحدة التي اعتمدت بدورها شعارا مميزا لليوم العالمي للغة العربية يرمي إلى توعية العالم بتاريخها المشرف وأهميتها العظمى، ويتجلى ذلك من خلال مجموعة من البرامج والأنشطة والفعاليات المختلفة مثل هذه الندوة التي تقيمها هذه الجامعة المباركة. فاللغة العربية جاءت لفظة اللغة من الفعل لغوى، أي نطق وتكلم، واللغة في الاصطلاح هي مجموعة من الحروف والكلمات والمفردات والأفعال والتركيبات اللفظية تستعمل كوسيلة للتواصل بين الناس عن طريق النطق والكتابة. أما العربية فهي نسبة إلى العرب الذين نطقوا بهذه اللغة. اللغة العربية بإجماع المختصين في علم اللغات والآثار مشتقة من الأصل السامي جنبا إلى جنب مع اللغات أخرى كالسريانية والكلدانية والعبرية، وتمتاز هذه اللغات جميعها بوجود تشابه كبير بين مفرداتها. فعلى سبيل المثال كلمة شمش في السريانية، وكذلك كلمة شميش بالعبرية، وشمشة بالكلدانية، جميعها تعني الشمس باللغة العربية. وتتكون اللغة العربية من لغتين رئيسيتين، ومنهما تفرعت اللهجات العربية، وهما اللغة العربية الحميرية وهي لغة جنوب اليمن، وهي قريبة من اللغة الحبشية، واللغة العربية المضرية وهي لغة شمال الحجاز، وهي شديدة الاتصال باللغة العبرية والنبطية. تمازجت اللغة الحميرية والمضرية معا نتيجة هجرة القبائل اليمنية الجنوبية بعد حادثة سيل العرم، وكذلك بسبب اختلاط الناس في مواسم الحج وفي الأسواق والمسابقات الشعرية مع اللغة الحميرية. تغلبت على سائر اللغات العربية الجنوبية كالمعينية والسبئية، ولكنها اندثرت بعد الإسلام. أما اللغة المضرية فقد قويت على حساب بعض اللغات العربية الشمالية الأضعف منها كلغة تميم وقيس، فتميزت كل قبيلة بلهجتها، وكانت أبرزها لهجة قريش التي امتازت بالفصاحة والخلو من العيوب واستخدام الكلمات والتراكيب اللفظية السهلة والسلسة في النطق وعند السمع. وعندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعث بلسان عربي مبين، فكان القرآن الكريم بلغة العربية على لهجة قريش. قال الله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا. كما تعد اللغة العربية لغة خالدة ولن تنقرض مع مرور الزمن حسب دراسة لجامعة برمنغهام أجريت للبحث في بقاء اللغات من عدمه في المستقبل. وتتميز اللغة العربية بالكثير من المميزات التي توجد في لغة الضاد فقط ولا توجد في غيرها من اللغات. وأذكر هنا بعض المميزات التي تتميز بها اللغة العربية. أولا، تتميز اللغة العربية بالبيان والبلاغة، وعليه فالقرآن الكريم لم ينزل إلا بها. قال تعالى: بلسان عربي مبين. فمثلا كلمة السيف في اللغة الفارسية تقتصر على معنى واحد، وكذلك في اللغة الأردو تقتصر على معنى واحد، وكذلك في اللغة البشتو مثلا ترى. بينما في اللغة العربية فيوجد لها عدة معان تدل عليه كالسيف والصارم والبتار وغيرها من الألفاظ. كما
كما أن من مميزات اللغة العربية أنها تقيم الحجة على الناس، فلا يجوز للإنسان أن يشهد بالله دون فهمه لما يشهد به، لأن العلم شرط من شروط الشهادة، حيث قال الله تعالى: وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. من مميزات اللغة العربية أيضا أن التكلم باللغة العربية يؤثر على العقل والخلق والدين، كما أن من مميزاتها أنها مصدر عز للأمة الإسلامية، وتعد مقوما أساسيا من مقومات الأمة. كما أن من مميزات اللغة العربية الفصاحة، وهي أن يخلو الكلام مما يشوبه من تنافر بالكلمات أو ضعف في التأليف أو التعقيد اللفظي. ومن مميزاتها أيضا أيها الأحبة الترادف، وهو أن يدل عددا من الكلمات على نفس المعنى المراد، فاللغة العربية تزخر بالكثير من المترادفات اللغوية. ومن مميزاتها أيضا أيها الأحبة الأصوات ودلالاتها على المعاني، بمعنى أن يفهم معنى الكلمة بشكل عام أو دقيق من خلال الصوت فقط. وهذه من أهم المميزات التي تخص اللغة العربية. كما أن من مميزات اللغة العربية كثرة المفردات، فتزخر اللغة العربية بعدد وافر جدا من المفردات، ولا تحتوي لغة أخرى على عدد أكثر أو يساوي هذا العدد الذي تحويه لغة الضاد. ومن مميزاتها أيضا علم العروض، وهو العلم الذي ينظم أوزان الشعر وبحوره، ويضع القواعد الرئيسية لكتابة الشعر، مما جعل الشعر العربي هو الأكثر بلاغة وفصاحة، نتيجة لاتباعه أوزانا محددة وقواعد رئيسية. ومن أهم مميزاتها أيضا الثبات الحر. من أكبر التحديات التي واجهتها اللغة العربية هو ثباتها وانتصارها على عامل الزمن والتطور، في حين أن الإنجليزية قد تطورت واختلفت بشكل كبير عبر الزمن. ومن مميزاتها أيها الأحبة التخفيف، وهو أن أغلب المفردات في اللغة العربية أصلها ثلاثي، ثم يأتي الأصل الرباعي ثم الخماسي على الترتيب. حاسنا جعل الجمال وسره في الضاد. أكرر الشكر والتقدير للدكتور الفاضل سهيل عبد الحي على هذه الكلمات الرائعة القيمة، وقد كان فضيلته يؤكد على تقديمه ومغادرته إثر تقديم الكلمة، وقد قدم الاعتذار منذ البارحة وكرره، فنعذره جميعا ونشكره شكرا جزيلا على هذه المشاركة القيمة. أخوة، الكلمة الآن الشيخ الفاضل الحافظ نور أحمد. الله الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على من بعثه الله بين عرب العرب الناطقين بلغة الفصحى. أيها الحفل الكريم، أولا وبعد شكر الله تعالى أشكر القائمين على جامعة الأثرية، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ أبو عبد الله عمر عبد العزيز النورستاني وأساتذة الجامعة على إقامة هذا المؤتمر الكريم المتميز في ترتيبه والمتفوق في محاضراته وفي عدد طلابه. المؤتمر الذي أراه يمتاز في منطقة خيبر بلختنخوا بالاهتمام والترويج للغة العربية،
وأراه والله أعلم هو المؤتمر الوحيد في هذه المنطقة الذي تم إقامته بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية، هي لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم. أيها الأعزاء، إني في الحقيقة لست من الذين يعجبون الناس بكلماتهم الفصيحة والخطب البليغة. كلام الله القرآن الفرقان الذي هو من أفضل الكتب السماوية أنزل عن طريق بواسطة ملك من أفضل الملائكة وهو جبريل عليه الصلاة والسلام في ليلة مباركة وهي ليلة القدر التي هو خير من 1000 شهر، وعلى رسول الذي هو من أفضل الرسل على سائر الأنبياء فضله الله تبارك وتعالى، هو أول من يقرع باب الجنة وأول شافع وأول مشفع صلوات الله وسلامه عليه. ثم أنزل هذا الكتاب في خير بقاع الأرض وهي مكة المكرمة، هي أم القرى، وأنزل هذا الكتاب بلسان عربي مبين، وأنزل هذا الكتاب على أمة هي من أفضل الأمم، كنتم خير أمة أخرجت للناس. فنحب العربية لأن الله عز وجل اختارها لكتابه، ثم اختارها الله عز وجل لنبيه الذي أرسله الله تبارك وتعالى بين عرب العرباء. ورد في أحد الحديث كما رواه الطبراني في كبيره والبيهقي والمستدرك مرفوعا عن أبي هريرة وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهم، يقول صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. الحديث أيها الإخوة كما تعلمون مختلف فيه بين من حسنه وبين من ضعفه، لكن القول الأنسب حول هذا الحديث أنه ضعيف لكن ضعفه خفيف، ويجوز به الاستدلال والذكر في الترغيبات. فنحن نحب العربية لأنها لغة القرآن أولا، ثانيا هي لغة نبينا صلى الله عليه وسلم، ثالثا هي لغة أهل الجنة في الجنة، رابعا مليار مسلم يتوجهون إلى الله تبارك وتعالى 5 مرات ويضطرون إلى ربهم بهذه اللغة الفصيحة وهذه اللغة الكبرى. وخامسا أيها الإخوة، هؤلاء المسلمون يدعون الله تعالى ويذكرون الله تعالى بالأوراد المأثورة والمنقولة بهذه العربية، الأذكار الصباحية والمساحية بهذه اللغة، لذلك نحبها وينبغي لنا أن نركز عليها. ثانيا أيها الإخوة، ما هي ميزات هذه اللغة؟ قد أتحدث حول هذه الميزات مشايخنا وسيتحدثون لاحقا وفقهم الله تبارك وتعالى، لكن حسب علمي أذكر 3 امتيازات التي تمتاز هذه اللغة بها اللغات الأخرى. منها أنها لغة محفوظة بين سائر اللغات الأخرى. قبل 100 و200 سنة ما كانت توجد هذه الأوراق وهذه الكتابة الحديثة المطورة، فكانت تندرس اللغات بعد مضي القرون عليها إلا اللغة العربية. مثلا لو ننظر قبل 2000 سنة مكتوبا بلغة البشتو ما يقدر واحد منا يقرأها أبدا،
وكذلك لغة الفارسية وكذلك اللغة الهندية وغيرها قبل 2000 سنة مكتوبا على الجدار أو في أي شيء ما يقدر واحد يقرأها لأنها تتغير وتتبدل، إلا العربية. لو وجدت مكتوبا قبل 2000 سنة بالعربية للغة العربية أو 3000 سنة يقدر الطالب يقرأ هذا المكتوب بدون أي مشكل وبدون أي تحرج. هذه ميزة أعطاها الله تبارك وتعالى لهذه اللغة ما دام ديننا وإسلامنا وقرآننا يستمر في هذا الأرض. ثانيا من ميزات هذه اللغة أنها تمتاز بإعراباتها التي لا توجد في لغات أخرى. قبض عليه وقدم أمام الحجاج فسأل عنه الحجاج: أنت الذي قلت ومنا أمير المؤمنين شبيب، وأمير المؤمنين في ذلك كان عبد الملك بن مروان، فقال: وعندكم أمير المؤمنين؟ فتحير الشاعر وخاف، لكن رد ردا غريبا قال: لا يا أمير، إنما قلت ومنا أمير المؤمنين شبيب. ومنا غير فقط بالفتحة، قال إنما قلت، ما قلت هكذا، لأنه ما كان ذيك الأيام التسجيلات حتى يسجل ويقدم الفيديو، لا، كان هناك النقل، وهذه من ميزات الإعراب. ثالثا كما تفضل الدكتور أن هذه اللغة تختلف وتمتاز بمرادفاتها. كلمة سيف لها أكثر من 100 اسم، وعندنا فقط المرادفات كما ذكر الأستاذ تورا، لكن تورا وتورا وبينهما كما تعلمون الفرق. التورا يسمى أسود، والتورا الفرق في الترنم فقط في اللهجة. على كل حال، وكذلك الحية لها أسمان كثيرة، وكذلك الفرس وما أشبه ذلك. فهذه لغة تمتاز من لغات أخرى بكثرة مرادفاتها وإلى غير ذلك. النقطة الأخرى التي آتي إليها أيها الإخوة، كيف نروج هذه اللغة لكنها صارت في الحقيقة بدل أن تكون مروجة ومحفوظة بين أهلها وبين الناطقين بها وبين المتعلمين بها وبين الدارسين بها، تسير هذه اللغة يوم بعد يوم غريبة بين أهلها. وفي الحقيقة ومن الأمر المؤسف أنها صارت غريبة بين العرب وبين العجم. في الحقيقة في المدارس الدينية في باكستان وفي الدول الإسلامية نرى حفظة هذه اللغة فقط المدارس الدينية والطلاب لمدارس الدينية. ولعلمكم قبل وقت تأسيس باكستان، لما أسس باكستان فكان هناك 100 شخص للبرلمان الباكستاني الجديد الذي لأول مرة نقد ورشح هذه الأعضاء، فقاموا باختيار اللغة الحكومية. اللغة الحكومية واللغة الرسمية تختلف عندنا في كل الدول. اللغة الشعبية أردو عندنا، لكن اللغة الحكومية عندنا لغة إنجليزية. فتقدموا بينهم في هذه المجال، في هذا المجال أي لغة تكون لغة رسمية لباكستان. 50 من المرشحين تصوتوا للإنجليزية و50 تصوتوا للغة العربية، باقي فقط 5 أشخاص. يا ليت لو كان هذا من هذا الزمان اخترنا هذه اللغة لصارت هؤلاء الذين ما يعرفون اليمين عن الشمال بلغة العربية كما ترون. وصدقوني أنا في مرة من المرات رحت إلى برلمان الباكستان مع أحد المشايخ الذي كان هو عضو في البرلمان، فوجدته على باب برلمان أو يسمى بالإنجليزي الخروج، فهو كتب بالإنجليزية أوت وبالعربي كتب إخراج. فطلبت الموظف في ذلك الوقت قل اتق الله، هذا رمز للباكستان. إخراج معناه أنت تخرج الآخرين من هذا البرلمان، وخروج معناه الذي يخرج بنفسك. ما تعلمون باب الإفعال والمجرد بينهما فرق بعيد.
وهكذا ترون الإخراج مكتوب حتى في الطيارات الباكستانية مكتوب إخراج. إن عندنا جهل إلى هذه الدرجة بهذه اللغة. ترون هنا في باكستان أي كلمة عربية مكتوبة لازم يدخل عليها ألف لام. ترى جامع البلال المسجد مكتوب مسجد البلال. هناك منظمة في باكستان تعرفون منظمة معروفة يسمى بدر. البدر كلمة اسم من أسماء العلم لا يجوز عليه إدخال الألف لام. هم يدخلون عليه اللام ألف لام مكتوبة منظمة في باكستان بل منظمة عالمية مكتوب البدر. عند البدر ورد في القرآن ويوم بدر. رأيت هناك في أحد اللوحات منظمة خيرية خير الناس كتب الخير الناس. هذه بعض الأمثلة من جهلنا بهذه اللغة. الإقبال علامة إقبال معروف الشاعر الباكستاني مكتوب الإقبال سكول. الإقبال سكول. الإقبال هو اسم علم. حتى نقل هذه الجهالة نقلت إلى سعودية كان هناك مدرسة معروفة باكستانية مكتوب الإقبال بابليك سكول انترناشونال بابليك سكول. أيها الإخوة هذه الأمثلة ذكرت لكم. نحن سنكون حافظين وحفظة ونكون في الحقيقة أولياء من يتولى شأن هذه اللغة بحفظها وأمانتها. بل سأذكر لكم طرفة بعد الإذن من الإخوة. أحد من الطلاب الباكستانيين المشكلة عندنا في طلاب الباكستاني الذين تعلموا النحو والصرف والأدب العربي والبلاغة والفصاحة من كتب البلاغة. لكن المشكلة الأساسية عندنا في المدارس الدينية ما عندنا تحدث والممارسة بهذه اللغة إلا قليل من مدارس أهل الحديث والحمد لله. أما المدارس الأخرى فأنا تقريبا عشت أكثر من 22 سنة في السعودية. صدقوني بعض المشايخ من باكستان الذين ودرسوا هذه اللغة يأتون إلى السعودية هؤلاء المشايخ الكرام فنحتاج أحيانا نقوم بترجمة كلمتهم أو ما يريدون إلى اللغة العربية لبعض المشايخ نقوم بالترجمة لهم. لأن المشكلة عندنا ما عندنا ممارسة بهذه اللغة بل الطالب يستحي أن يتحدث بلغة العربية. فأنا أوصي لإخوة هؤلاء الطلاب ولجميع المدارس وأنا أركز عليها دائما أن يجعلوا يوما في الأسبوع يتحدثون بلغة العربية فقط. وأنا رأيت بعض المدارس وكان ابني كان يدرس عندهم أيضا هم من البداية يأخذون التعهد من البداية أي طالب من الصباح إلى الظهر ما يتحدث إلا بلغة العربية. والذي تحدث بغير العربية إما يدفع غرامة 200 روبية ذيك الأيام قبل 5 سنوات أو يحلق رأسه تماما الذي تحدث بغير العربية. وأنا أقترح على الشيخ عمر أن يجعل في هذه الجامعة أيضا هذا الشرط لطلابه حتى كل واحد. نحن لو ترون تذهبون إلى يونيفرسيتي وكالج وغير هؤلاء يسمى المتجددين لما يرجع واحد من كالج أو يونيفرسيتي يتحدث على طلاقة بالإنجليزية وما يستحي بل أكثر كلماتهم تكون والاصطلاحات تكون بلغة الإنجليزية وما بل يعتز بذلك. فلماذا لا نتحدث بهذه اللغة التي هي لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم. كذلك تعرفون الأهمية العربية. لو تذهبون إلى الدول العربية فذلك الوقت يعرف لكل واحد أهمية هذه اللغة وكل واحد سيتمنى الطالب الذي يذهب إلى هذه الجامعة يلتحق في المعهد لغة العربية. وهذا في الحقيقة عيبنا علينا لأن درسنا هنا 8 سنوات الفنون التي تخدم العربية ثم نذهب ونلتحق بالمعهد لغة العربية. لماذا؟ لأن ما عندنا ممارسة. الأمر الثاني هذه اللغة ومن الأسف غريبة في العرب أيضا. ذهب أحد الإخوة من باكستان إلى السعودية طبعا وكان يتحدث باللغة الفصحى التي هي غريبة أيضا في السعودية وفي دول الخليج أيضا.
فذهب إلى بوفيا، تعرفون بوفيا يسمى ريستوران هنا، فطلب من المدير بوفيا أو الذي كان جالس هنا مسؤول، فقال أريد كأسا واحدا من شيء أحمر. فالمدير استغرب الكلمة هذه، فقال من اللهجة المصرية طبعا بعد الإذن من الإخوة، قال تعالوا يا جماعة يتحدثوا بلغة ربنا عز وجل. فاستغرب أن هذه لغة القرآن فلغة الله عز وجل فقط. ولعلمكم أن الحرف المظلوم في اللغة العربية، ما دام نحن في اليوم العالمي للغة العربية، الحرف المظلوم بين حروف العربية هو حرف القاف. المظلوم حتى عند بعض العرب الأفارقة يبدلون القاف إلى كاف، وعند الهنود أيضا، فيقول قال الله تعالى إلا من أكره وكلبه مطمئن بالإيمان كما تعرفون. حتى والله أنا كان واحد يصلي جنبي وهو يبكي ويقول اللهم يا مكلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك، الله المستعان. وهذا عنده. بينما السودانيون يغيرون يبدلونه إلى غين، يقول لقد قلته وأسنى من ذلك. وكذلك أهل مصر يغيرونه ويبدلونه إلى الحمزة والألف، يقول لقد قلته بقول لك، وهذا كمان معروف لديهم جميعا. وكذلك أهل الخليج هداهم الله تعالى يبدلونه إلى قاف. واحد من الباكستاني من القراء راح إلى السعودية وصلى وراها واحد بدوي، فتقدم البدوي وقال إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير، فترك الصلاة وراح قال والله لا يوجد قاف في العربية أصلا ولا في القرآن، أنت وش تتحدث بها؟ هذه معاملتنا مع العربية، وهذه حالنا مع اللغة أهل الجنة. فنسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والتحدث بهذه اللغة وترويجها بين الناطقين وغير الناطقين. وهذا لا يكون يا إخوة إلا أن نهتم بها بين مدارس الدينية بالمحادثة بها، وكذلك في بيوتنا مع أهلنا ومع أولادنا، بدل أن نستخدم اللغات الأخرى التي لا نحتاجها أصلا. أسأل الله للجميع التوفيق ويبارك فيكم، وأعيد الشكر مرة أخرى للمشايخ وللقائمين في هذه الجامعة على إقامة هذا الحفل الكريم. تقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سألوا الغواص عن صدفاتي؟ صدق أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله، وجزى الله الشيخ الفاضل على ما قدم وأفاد، ونطق بالحقيقة المرة التي لازلنا نلامسها ونعانيها بشكل عام. ولكن الخبر المفرح والسار أن الجامعة الأثرية من أكثر الجامعات اهتماما وعناية بلغة الضاد، لغة القرآن الكريم. والحمد لله تدريسنا عندنا هنا في القاعات الدراسية معظمه باللغة العربية، ولا سيما تدريس المادة العربية، ولذلك نلمس النتيجة في طلابنا كذلك، فهم والحمد لله يحسنون العربية ويجيدونها ويتحدثون بها بطلاقة والحمد لله، ونشكر الله على ذلك. ولكن نسعى حتى نتقدم للأفضل في الأفضل بإذن الله. أيها الحفل الكريم، كما سبقت ذكره آنفا أن الدكتور سهيل لديه بعض الظروف الطارئة فهو مضطر لأن يغادر، ولكن قبل تشييعه وتوديعه نريد أن نعبر عن مشاعرنا وتكريمنا له بإهدائه وسام الشكر والتقدير. وبعد الكتب وخير جليس في الزمان كتابه كما قال الشاعر، يستلمهما من الشيخين الفاضلين عبد الله فقير المدرس بالجامعة الأثرية منذ أكثر من 30 سنة،
والشيخ نور أحمد الدين، فليتفضلوا مشكورين. أيها الحفل الكريم، كما قلت لكم أن الجامعة الأثرية والحمد لله تهتم على اللغة العربية، ولكن نريد أن نقدم نموذجا حيا من هذه الخدمات التي ندعيها، وها هي كلمة يلقيها طالب من الصف الثالث الثانوي منيب الله، فليتفضل مجزيا مشكورا. الطالب منيب الله. الحمد لله الذي فضل العربية بإنزال القرآن وتكفل بحفظه في الصدور والسطور إلى قيامة الأبدان، والصلاة والسلام على المبعوث بالفرقان أفصح الناس بيانا ولسانا وإتقانا. أما بعد، أرحب بكم أيها الحضور الكرام في رحاب جامعتنا الكريمة، الجامعة الأثرية، التي أسست للحفاظ على العلوم الشرعية ولغتها العربية منذ أول يوم. وأشكر قيم الجامعة ومديرها وجميع الذين بذلوا جهودهم في إقامة هذه الندوة المباركة بموضوع أهمية اللغة العربية وكيفية الحفاظ عليها بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. فشكرا تلو الشكر أشكرهم تترى، وأرحب بكم ترحيبا مرة بعد أخرى. إخواني المستمعين ومحبي اللغة العربية، لا يخفى على ذي لب سليم وعقل صحيح وعلى من له أدنى علاقة بالدين الصريح أهمية اللغة العربية، وكيف تخفى وهي في الفصاحة والبلاغة كالشمس في الظهور والإبانة، وهي فائقة على اللغات الأخرى كالبدر على الكواكب طرا، وتقتضي رضا بغير دعوى فائقة على اللغات الأخرى. ولهذه الفوقية أسباب كثيرة وأوجه مختلفة وفيرة، أخص بالذكر منها سببين رئيسيين. أولهما أن هذه اللغة وبها يتوقف فهم كتاب ربنا وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فكما أن الله ظاهر